تلاميذ الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي اليوم نشوفوا قلنا شنو لي فونكسيون بولينوم، شنو لي فونكسيون إيغاسيونيل، لي فونكسيون راسيونيل. غادي نشوفوا لي فونكسيون تريغونوميتريك، يعني الدوال المثلثية اللي هي فيها السينيس كوسينيس تو سا. غادي نشوفوا لي فونكسيون تريغونوميتريك. فونكسيون تريغونوميتريك هو اللي كيتعلقوا بالسينيس ديال اكس، كوسينوس اكس، طونجونت اكس. غنعرفوا واحد لي ليميت من المبادئ ديالنا، هو الليميت ديال اكس طون فير زيرو، سينيس على اكس هو واحد، والليميت ديال اكس طون فير زيرو طونجونت ديال اكس على اكس هو واحد. نعقلو على هادو، الليميت ديال اكس طون فير زيرو واحد مون كوس اكس على اكس او كاري هو ان دومي، ياك؟ وعقلو على سينيس، هذه ساهلة، بلس كوسينوس او كاري، سينيس او كاري بلس كوسينوس هي زائد واحد يقال واحد، دونك او كاري سينيس او كاري بلس كوس او كاري يقال واحد. وعندي وحدة أخرى كوس دو إكس اللي هي كوس او كاري موان سين إكس، سين ديال إكس او كاري. دونك هادو خاصكم تكونوا عارفينهم، هادي بالضبط، هادي وهادي، هاد لي ليميت معروفين، يعني سي با لا بين ديال باش نشوفوهم. دونك غادي نشوفو في لي ليميت ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك. فونكسيون تريغونوميتريك دوك لي فونكسيون تريغونوميتريك غادي نبداو بالاولى، هي لو تيوريم، نسميوها تيوريم دي زونكادرومون. دونك لي تيوريم دو زونكادرومون ولا كيسميوها او تيوريم دي جوندارم. انا غادي نقول لكم علاش كيسميوها تيوريم دي جوندارم. دونك هاد التيوريم دي زونكادرومون او تيوريم هادي كتشوف لي فونكسيون لي تريغونوميتريك لو بلو كومبليكي، دونك اللي ما غاديش تقدر تخرج لهم النهايه ديالهم، الليميت ديالهم. دونك نستعملوا هاد التيوريم دي زونكادرومون دي ولا تيوريم دو جوندارم. دونك عندنا واحد لا فونكسيون اف جي اي اش تيل كو اف صار من انفيريور او ايكال جي انفيريور او ايكال اش. دونك عندنا لا ليميت ديال اف هي ال lorsque x tend vers l'infini، المهم x tend vers كدا شي. وعندنا لا ليميت ديال اش هي ال. دونك من هنا اون ديدوي ليميت ديال جي هي ال. دونك لا عندنا واحد لا فونكسيون اونكادغي اونتر دو فونكسيون وعندهم لي ميم ليميت، دونك هذيك الوسط منهم غتكون هي عندها نفس ليميت. متفقين؟ غادي نشوفو، غنقولو كيلكو سوا اكس سوبيريور واحد سيرتان نومبر دو فالور، اف دو اكس انفيريور ا جي دو اكس. دونك واحد لا فونكسيون صغار من واحد لا فونكسيون. الوغ سي ليميت ديال اف دو اكس سي ليميت ديال ليميت ديال جي دو اكس ايكالا بلوس لانفيني، alors limite ديال f de x tend vers plus l'infini. علاش؟ لأن سي تري فاسيل. إلا كانت عندي هادي صغر من هادي وهادي طون فيغ، دونك f de x inférieur à g de x وهادي طون فيغ لانفيني، دونك f de x راها طون فيغ لانفيني اوتوماتيكمون. متفقين؟ وقلنا لا ميم شوز إلا كانت ليميت ديال جي دو إكس طون فيغ
moins l'infini, alors tend vers moins l'infini, alors f de x automatiquement tend vers moins l'infini. لأن f de x قلنا f de x inférieur à g de x. إذا كانت هذه tend vers moins l'infini راه اوتوماتيكمون هذه tend vers l'infini أنا صار منها. فاهمين؟ هذه تؤول إلى moins l'infini دونك هذه تؤول إلى moins l'infini. والعكس إذا كانت هذه tend vers l'infini دونك هذه هي tend vers l'infini. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. غادي نقول لك أسيدي ناخذ إكزامبل ليميت lorsque x tend vers l'infini ديال سينوس x على x شحال هي؟ دونك ليميت ديال سينوس x تعوضنا بأن الليميت ديال سينوس ديال x على x lorsque x tend vers 0 هي 1. مي دابا عندنا ليميت ديال x tend vers l'infini ديال سينوس x على x. Alors x tend vers l'infini alors x supérieur à 0. فاهمين؟ وكنعرفو أن السينوس ديال x inférieur compris entre moins 1 et 1. دونك x بوزيتيف دونك المقلوب ديالو بوزيتيف دونك x بوزيتيف الوغ هي 1 على x بوزيتيف. دونك إلا ضربناه في هذا ما غيتغير النتيجة. دونك 1 sur x inférieur سينوس ديال x على x inférieur 1 على x. دونك قلنا كنعرفو أن الليميت x tend vers l'infini ديال 1 sur x اللي هي 1 على الانفيني هي 0. دونك هادي موان 1 على x tend vers 0 lorsque x tend vers l'infini. وعندك ليميت ديال 1 على x lorsque x tend vers l'infini هي 0. وعندي لا فونكسيون سينوس ديال x على x inférieur à moins 1 sur x و 1 sur x هذه tend vers 0 هذه tend vers 0 alors limite ديال سينوس x على x lorsque x tend vers l'infini هي 0. هذه تبعنا التيوريم دي جوندارم. علاش جوندارم؟ لأنها محاصرة من هنا ومن هنا كتسمى ان جوندارم يعني كتبلوكي من هنا ومن هنا معندهاش فين تمشي. غادي ناخدو اكزامبل واحد اخر في لي فونكسيون تريغونوميتريك. باغ اكزامبل ليميت لوغسكو x tend vers 0 هاد المرة 1 موان كوس x على x. فوالا دونك إلا أول حاجة كنرومبلاسي عندك 1 موان 1 على 0 على 0 فورم انديتيرميني. دونك فورم انديتيرميني ما غندير لي والو. دونك انا غنفكر هنايا شنو غادي ندير غنضرب في لو كونجيغي. دونك ليميت لوغسكو اكس طون فار 0 لان هذا عندي مشكل الفوقاني عندي مشكل. دونك موان كوس اكس لو كونجيغي ديالو هو 1 بلس كوس نديرو 1 بلس كوس فوا اكس. دونك هنا ليميت لوغسكو اكس طون فار 0 1 عندك ليدونتيتي روماركابل ديال ا موان بي في ا بلس بي اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك هنا غنطبقوها هي هادي ا هي هادي و بي هي هادي. دونك هي 1 او كاري موان كوس او كاري على اكس فاكتور ديال 1 بلس كوس. دونك الليميت ديال هادي متفقين. دونك قلنا في القاعدة الأولى عندي سينوس او كاري بلس كوس او كاري قال 1 غنطبقوه. عندي سينوس اكس او كاري بلس كوس اكس او كاري قال 1. دونك سينوس اكس او كاري قال 1 موان كوس او كاري. ندير رومبلاسي هادي هنايا. دونك تجي ليميت لوغسكو اكس طون فار 0 ديال 1 موان كوس. دونك 1 موان كوس هي سينوس اكس او كاري على اكس في 1 بلس كوس
ديال إكس. متفقين؟ الوغ اش غادي نجي ندير هنايا؟ دونك غادي نخرج هادي ليميت ديال إكس طون فيغ زيرو، غادي نفرز هاد السينيس وحدة فيهم سينيس إكس على إكس فوا ملتيبلي باس سينيس إكس كاري على ان بلوس كوس كاري، لأن ملتيبليكاسيون هادي. دونك ديت هاد السينيس وحدة فيهم ديتها هنا، لأن هادي اش كتعني؟ كتعني هي ليميت ديال إكس طون فيغ زيرو السينيس إكس فوا سينيس إكس على إكس ان بلوس كوس إكس. دونك جبت وحدة مع هادي هنا وخليت هادي الفوقانية. دونك هنايا دونك كنعرفو بأن ليميت ديال سينيس إكس على إكس لوسكو إكس طون فيغ زيرو هي واحد، اللي هي هادي اللي كتكون الأول، ها هي. متفقين؟ دونك هنا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو هنايا ليميت لوسكو إكس طون فيغ زيرو ديال هاد واحد ملتيبليكاسيون ديال سينيس إكس على كوسين إكس. دونك سينيس إلا عوض دابا هنا نعوض معنديش مشكل، هاد عوضت هنا غيعطيني زيرو، ان بلوس كوس زيرو هي ان، دونك هي دونك ليميت لوغسكو إكس طون فيغ زيرو عندي ان ملتيبليكاسيون ديال زيرو، زيرو على دو اللي هي ان فوا زيرو اللي هي ليميت ديالها زيرو. دونك ليميت لوغسكو إكس طون فيغ ان مون كوس إكس على إكس هي زيرو، هادي هي الريزلت. دونك كنفكر نضرب في كونجيكي ولا نشونجي لي عندي دوك لي فونكسيون اللي عندي اللي قلنا هما هادو. عندك هنايا كوس دو زيكس سينيس إكس او كاري بلس كوس كاينين لي زوبيراسيون اللي كاينين في سينيس و كوسينوس كنطبقهم. غادي نديرو لو ديرنيي اكزومبل اللي هو ليميت لوغسكو إكس طون فيغ بلوس لانفيني. الوغ هنا ديال دو زيكس غادي نصعبها شوية، نعنكشها ونشوفو واش غادي نديرو معاها. إكس موان زان دو زيكس بلوس كوس إكس موان زان. دونك إلا درت بلوس لانفيني أو كوس بلوس لانفيني على بلوس لانفيني، دونك بلوس لانفيني على بلوس لانفيني فورم انديتيرميني. دونك كيفاش غادي نتخلص منه؟ نتخلص منه هنا هادي بلو كومبليكي، مغاديش نقدر نجاوب عليها. واش اللي غندير ليها؟ دوك عندي الحل، غادي نمشي ليها التيوريم دي جوندار، ديما ندخل فيها جوندار لأن الجوندار معروفين قاصحين التيوريم ديالهم هادي. دونك لوغسكو إكس طون فيغ بلوس لانفيني الوغ إكس بوزيتيف، منتذكروش عليها. دونك طونك إلي بوزيتيف الوغ إكس سوبيريور ا ان. دونك عندك هنا إكس موان زان بوزيتيف. الوغ كنعرفو بان الكوس و السين انفيريور موان زان ان. علاش؟ لأن ها هي الدائرة هي هادي، عندي السين هو هذا وعندي الكوس هو هذا. دونك هنا من موان زان وهنا ان، دونك السين كيبدا هو هذا، كيبدا من هنا وتا غادي، دونك لو سونس هو هذا. دونك موان زان انفيريور كوس ولا ميم شوز كوس تا هو، لأن هو هذا كيبدا من موان زان ونتا غادي لان. الوغ عندك كوسينيس ما بين موان زان و الان، انكادغي ما بين موان زان و الان. دونك عندك بلوس دو زيكس موان زان دو زيكس بلوس كوس إكس، غادي نزيدو دو إكس في لي زيكستريميتي كاملين، دونك إكس بلوس ان. متفقين؟ دونك بما أن إكس بوزيتيف غادي نقسمو عليه. دونك هنا عندنا دو زيكس موان زان على إكس موان زان، كتغير النتيجة. دو زيكس بلوس كوس إكس على إكس موان زان انفيريور دو زيكس بلوس ان على إكس موان زان. دونك غنروح دابا الليميت ديال هادو كاملة لوغسكو إكس طون فيغ لانفيني. غنقول الليميت لوغسكو إكس طون فيغ لانفيني ديال دو زيكس موان زان على إكس موان زان.
شناهي؟ قلنا هادي سيت اون فونكسيون راسيونيل، دونك ناخدو لو هو دوغري، دونك هي الليميت ديال 2 x مع x لوغسكو x تون فير لانفيني. الوغ هنايا مشات هادي مع هادي غيبقى 2، دونك لا ليميت ديالها هي 2. مزيان، غادي نمشي لليميت ديال الثانية الاخر x ليكستريميتي الثاني لوغسكو x تون فير لانفيني. الوغ ديال 2x بلس 1 على x موان 1. قلنا في لي فونكسيون راسيونيل كناخدو لو هو دوغري على لو هو دوغري، دونك هنا ليميت لو x تون فير لانفيني ديال 2x على لو هو دوغري ديال تحت، دونك هادي مشات مع هادي هي 2، دونك لا ليميت ديال هادي هي 2. الوغ ليميت ديال هادي هو 2 و ليميت ديال هادي هو 2، دونك ليميت لوغسكو x tend vers l'infini ديال x moins 1 inférieur limite ديال 2x plus cos x على x moins 1 lorsque x tend vers l'infini inférieur à limite ديال x tend vers l'infini على 2x plus 1 على x moins 1. دونك هادي tend vers 2، هادي tend vers 2، automatiquement هادي tend vers 2. Alors la limite ديال x tend vers l'infini ديال 2x plus cos x moins 1 هي 2. دونك سون دي تكنيك كتخدمهم، سون دي تكنيك ديال هاد لونكادرون وهاد تيوريم شوندار راه معروفة، إلا بغيت تخدموها سي تري فلي كومبليكي حصلتو خدموه. لقاو بان لكم لي فونكسيون تريغونوميتريك حاولوا ديروا دي شونجمون وهذا ولا تضربوا في لو كونجيغي. كنتمنى كتكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، والى اللقاء في حلقة